كان يعرض عليك قدرة فقدان الإحساس الجسدي، يعني ما عادش تحس بحتى ألم، تقبل؟ قبل ما تتسرع وتقول اي، كمل الفيديو للآخر. في الواقع القدرة هذه موجودة بالفعل وتعتبر حالة مرضية نادرة، واللي باش تسمعه توا صار بالحق على عباد عاشت معاه. الألم هو طريقة البدن باش يقولك راهو فما مشكلة، وبلاش بيه بدنك ما عادش باش ينجم يتواصل معاك. مثلا كيف تحط يدك في النار ماكش باش تعرف كان كيف تشوفها، ما كانش عادي تخليها يدك اللي انت تحرق. عادي زاد تكون تاكل في ساندويتش فيه حاجة ماضية وما تحسش بلسانك قاعد يتجرح. ماكش باش تعرف روحك كيف تبدا مريض على خاطر ماكش باش تفيق بالسخانة متاع بدنك طالعة وإلا أعضائك توجع. بخلاف هذا الكل باش تتكون مشاكل اجتماعية على خاطر ماكش باش تنجم تتعاطف مع أي شخص قاعد يتوجع، خاطرك أنت أصلا ما تعرفوش الإحساس. حاجات أخرى بسيطة زادة كما أنك تعنق شخص تحبه مش باش يكون فيها حتى إحساس، خاطرك عبارة معنق الهواء. معدل حياة الأشخاص المولودين بالمرض هذا هو 25 سنة فقط، خاطر ديما يحسوا رواحهم لاباس مهما يصير في بدنهم. قل لي توا، هل تقبل القدرة هذه كنت تعرض عليك وإلا لا؟